عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو كيف ما كتشوفوا معايا جيتكم اليوم المحل جديد، محل هاوته، محل واعر بزاف كيف ما كتشوفوا. المحل ديال الاخت حسنه والاخ عمر، تبارك الله ما شاء الله. كيدير كيرا تكاشط ياك اختي حسنه، كيكري كيبيع الكرا والبيع يعني تحت الطلب. البيع تحت الطلب. ما المحل مختص غير في الكراء والاثمنه جد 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 مناسبه. وغنبداو تبارك الله هذه الماركان ديالنا اسيل تبارك الله ما شاء الله عليها. شوفوا غنبداو بهذا الموديل الاول هذا كيف ما كتشوفوا معايا ديال التكشيطه هذه. هذا الشيء كيبقى الكرا. والحاجه الزوينه والغزاله في المحل هو ان يعني ملي كتجي تكري شي بياسه كتلقايها على القياس ديالك، يعني ضروري ما تلقاي لا طاي ديالك. هانتوما شوفوا تبارك الله. دوري معنا عافاك الاخت اسيا الله يعطيك الستر باش نشدو تيمشي معاه حتى الفوال ياك. على حساب تحت الطلب. الا كانت بغات السيده عندها شي زعما شي مناسبه ولا ديك يعني اياف ولا العرس ولا شي حاجه، وبغات مثلا دير غير في دارها نهار ولا ممكن حتى كاع تاخذ هكا العرس هكا في قاعه ولا شي حاجه، لان تبارك الله الموديلات غزالين. شوفوا معايا، شوفوا الخدمه كي دايره، الخدمه ديال المعلم داكشي جديد يعني باقي كاينين تبارك الله. عندها شي حوايج اللي باقيين يلاه باقي حتى حد ما لبسهم. شوفوا تبارك الله كيمشيو معاهم حتى لي زاكسيسوار. هانتوما كيف كتشوفوا معايا. دور نشوفوا التاج الله يعطيك الستر. شوفوا التاج هكا، دوري هكا. ها انتم التاج اللي بغى يمشي، اللي بغات هكا كيف ما قلنا لكم خطبه حضور مناسبه، ها هو الطقم اللي كيمشي. اللي بغى هكا الطقم يمشي مع يمشي هكا. الوحده كيف ما قلت لكم بغات دير نهار ديالها وبغات تكري حتى لي زاكسيسوار. راه كاينين تبارك الله، راه عندها موديلات مختلفين غنشارك معكم كل شيء ان شاء الله. شوفوا معايا ها انتم. كاين ثاني هذا اللي بغى يمشي هكا مع شي لبسه شماليه ولا شي حاجه. المهم كاين داكشي كثير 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 بزاف بزاف. ها انتم غادي نشارك معكم نكمل معاهم الاخت اسيا الله يعطيك الستر غا باش يشوفوا الموديل مزيان. ندور شوفوا اللور ديالها، شوفوا اللور ديالها. ها انتم شوفوا الرشيمه. لا هذه ما فيهاش رشيمه. في الكتاف نشوفوا. ها انتم الكتيفات تبارك الله هكا مزيانين. ملي تحيد الفوال باش تبان مزيان من ناحيه من جهه الصدر. وهذا شوفوا تبارك الله فيها اللوينات هادو اختي حسنه. فيها اللوينات كاملين كاع اللوينات تقريبا فيها. ممكن نشوفوا شي موديل ديال اللوينات ديال اللوان ديالها واخا. ها انتوما. وحاجه بين ما جبدات بعدا الاخت حسنه الموديلات اللي فيها. خليكم مع شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي. ممكن تمشى الله يعطيك الستر هكا باش تشوفوا التكشيطه كيفاش كتجي. وتبارك الله راه ملبوسه في حيله مخيطه على قياسها. انتوما علاش كنقول لكم راه تبارك الله داكشي عندها غزال. وشوفوا بالنسبه حتى المضام راه ممكن تمشي مع المضمه اللي عجباتكم. يعني راه كاينه الموديلات في المضام وفي الحزامات ولا المجدول، داكشي اللي عجبكم راه يمشي معاها. ها انتوما بالنسبه للموديلات اللي فيها كاين هو هذا اللون ملبوس. اييه ها انتوما شوفوا هذه الخزيه هذا الالكتريك هذه. شوفوا معايا تبارك الله الموديلات كيحمقوا موديل ينسيكم في موديل. شوفوا معايا نخلفوا بيناتهم على حساب باش كلشي يلبس، يعني على حساب لا كانت جات عائله وحده يعني تلبس الام والبنت. ها فوالا يعني الا كانت مثلا شي عائله كامله معروضه العرس تلبس الام تلبس اختها بنتها يعني امها. المهم اللي معروض للعرس هكا كل واحد يدي موديل في شكل. بالنسبه لهذه اللي شلنا كريب في كريب ياك. الكريب هذا كريب في كريب يعني الفوقانيه كريب والتحتانيه حتى هي كريب وحتى هي الخدمه كيف كتشوفوا معايا الخدمه ديال المعلم. هانتوما ودابا غادي ندوز معكم الموديل الثاني. بعدا شحال كتبقى هذه الكرا؟ هذه 150 درهم. 150 درهم للمتتبعين ديالي. 150 درهم. ممكن ديري معاهم شي ثمن شويه ولا كيبقى هذا هو الثمن. المهم جيو اللي جا ان شاء الله من طرف القناه غتكون اثمنه ان شاء الله زوينه وغزاله ان شاء الله. وندوزو دابا للموديل الثاني كيف كتشوفوا معايا. شي حاجه روعه، شي حاجه واعره بزاف. دوري اسي اختي عافاك باش تبان التكشيطه. شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي واعره بزاف بزاف. انا حمقتني. شوفوا
انا كنقول حمقتني بزاف. هنا راه اللوينات، الشبكات ماشي فيها مشكل، اللوينات. وفيها كاع اللوينات. شوفوا كيفاش كتجي ثاني الرشمه فيها من اللور، تبارك الله ما شاء الله. ها انتم كيف كتشوفوا معايا، فيها الموف، فيها الموف، كاينه فيها البلوروا ديالها، البلوروا، فيها الغوز بيبي ديالها، فيها كاع اللوينات، فيها كاع الالوان تبارك الله. اسيل هذا الموف اللي دارج دابا فعلا يعني شي حاجه اللي غزاله. بالاشاره الاخت حسنه، هي هذه السيده صاحبه المحل تبارك الله ما شاء الله، شابه باقا صغيره تبارك الله، دايره بروجي غزال تبارك الله في حالها. هاد البنت هي اللي غادي ان شاء الله تلقاو في المحل، كتكون هي والاخ عمر. فتبارك الله ما شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا المعامله، كتعرف تبارك الله التعامل. ومن طبيعه الحال كيف ما كتقولوا، كيف ما كنقول لكم، راه اللي جا من طرف القناه ان شاء الله غدير معكم اثمنه مناسبه. هادو هما اللوينات اللي فيها ياك، كدير حتى لي صوندال، حتى لي صوندال حتى همايا. ها انتم شوفوا، شوفوا مريحين يعني. كاين اللي عاليين وكاين ها انتم، كاين اللي طالون عالي وكاين اللي ميني طالون في حال هكا تبارك الله يعني. وعندها كل شيء كيف ما كنقول لكم، عندها جميع يعني المقاسات وحتى لي زاكسيسوار. ها انتم اللي بغات تكري هكا، بغات دير نقافه وحتى وتا التاج. انتم هذا تاج موديل اخر ديال التاج ياك. ها انتم نفس داك الموديل غير لا ماشي هذا هو اللي شاركت معاهم في الاول. هو ها انتم شوفوا الموديل الثاني. شوفوا كاين عندك غير هاد الموديلات ولا كاينين الموديلات واللوينات. ها انتم كاينين على حسب اللبسه، على حسب الكليسه كيف ما كتشوفوا معايا. ها انتم تبارك الله كاين هاد الطقم هذا، كاين كيف ما قلت لكم هاد الطقم كيف ما كتشوفوا معايا هنا. كاين هذا حتى هو، كاين واحد الطقم اخر سمح لي اسي العفاك، كاين هاد الطقم حتى هو كيف ما كتشوفوا معايا. كاينين تبارك الله داكشي كثير. ها انتم ثاني شوفوا هاد الطقم هذا تبارك الله كيجي غزال بحال لبسات شي لبسه طاحت ماشي مشكل. المهم غير يبان الطقم. ها انتم سلسله بالحلقات بالبراسلي ديالو، وكاين حتى التاج حتى هو. كاين عاوتاني هاد الطقم هذا كيف كتشوفوا معايا، راه داك هذا عاوتاني شوفوا معايا يعني على حسب اللبسه. هذا راه فيه البوله في الكرونا ولا البوردو. كاين ثاني هاد الخضر هذا تبارك الله ما شاء الله. المحل يعني كي غنقول لكم غني في داكشي موديلات غزال، الاثمنه متفاوته. شوفوا التاج اللي التيجان كيفاش الموديلات اللي فيهم. ها انتم تبارك الله ما شاء الله. هادشي كيحمر، هادشي واعر. ب 40 درهم. اللي بغى يكري تاج بوحدو يكريه ب 40 درهم، واللي بغى لي زاكسيسوار كامله كيف ما قلت لكم، الخياطات عفوا النقافات اللي بغات هكا تجي تاخذ هكا تكري من عندها، راه حتى هي كتكري. ولا اللي كتبغي دير داكشي لراسها مثلا في الدار ممكن تجي تكري كل شيء من هنايا. والاثمنه جد مناسبه. كاين هاد الموديلات الثاني ديال الحنه اللي كيجيو كاين. وهادو ما نكذبش عليكم انا فريمون محمقيني بزاف لواحد الدرجه ما كتصورش. انا ما كرهتش نعاود العرس على ود هاد اللبسه، خصوصا الخضراء ما نكذبش عليكم. وغنبقى تلبسها ان شاء الله الرحمن الرحيم شي مناسبه ديال الاسبوع ولا شي حاجه، لان فريمون حمقاتني. الوقت اللي درت انا العرس فما كانش خارج هذا الموديل، ومني شفتو عجبني بزاف كيجي مخوى في اللبسه. نعوضوه اسبوع ان شاء الله الرحمن الرحيم. في حياتك حسن اختي غندوز ان شاء الله الماركان تلبس لينا هذيك الخضرانيت ولا الكرونه، المهم على حساب. المهم اللي تلبس وحده فيهم وصافي بجوج كيجيو غزالين. بالنسبه للثمن ديال هادي اسيا اختي، الثمن ديال هادي الثمن ديالها 140 درهم. ها انتم المتتبعين ديال نزهه مرحبا بهم، نقدروا نصوبوا معاهم مازالوا. ها انتم عاد حاجه اخرى ثاني فتكشيطه. الا كريتي تكشيطه البنات المحجبات ولا العيالات راه كيعطيو الفوال فابور، يعني كتدي الفوال حتى هو يمشي مع التكشيطه فابور. الفولار ياك الفولار كيمشي مع التكشيطه كادو، يعني المحجبات. الزباش كنعطيو صنداله كادو. يلا وانتم ما سمعتوش يعني. هذه هو تم مطرطقه. ندوزو للموديل الثالث ان شاء الله. ودابا ندوز معكم الموديل الثالث. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هذه اللي قلت لكم شي حاجه محمقاني انا. هذه شي حاجه اللي واعره. حسيتك في هذه اللحظه اسيل حيت لابسه ما نكذبش عليكم. شوفوا لي زاكسيسوار اللي كيمشيو معاه، شوفوا الخاتم، شوفوا البراسلي. بالنسبه لواحد القضيه ان هاد اللبسه هذه كتكون في الخضر او لا في الكرونه كيف ما كتشوفوا معايا هنا. فعلى حساب الحطه حسن اختيار، على حساب الجلسه اللي غدير مثلا العروسه او اللي تخطبات ولا هذا كانت بالخضر راه غتمشي معاها. هذه بالخضر كانت في الكرونه راه غتمشي معاها في الكرونه. فانتم كيف ما كتشوفوا معايا الخدمه دائما
دائما كتبقى الخدمه ديال المعلم. بالنسبه لي زاكسيسوار ها نتوما شوفوا كيف ما كتشوفوا معايا، ها نتوما شوفوا هذا ديال العنق كيف ما كتشوفوا معايا، ها نتوما. ونشوفوا شوفوا الشمار ديالها اللي كيجي معاها. سمحي لي اسي اختي، ها نتوما شوفوا معايا، كتجي من هنا وكتجي من الجهه الاخرى كيف ما كتشوفوا معايا. طبيعه الحال الكمام ها نتوما فيهم طرز الفاسيب لي زيستراس هكا. ندوزو للتاج كذلك، شوفوا معايا التاج كيفاش كيجي، شي حاجه اللي زوينه عارفه كاسير واحد شويه. والفوال كذلك اللي كيمشي معاه، ها نتوما الفوال اللي كيمشي معاه. فهذه كامله بحال ما هكا اسير حسن اختي بشحال كتمشي ديالها كلشي ليها 250 درهم. ها نتوما كيف ما سمعتوا بالصنداله كل شيء ليها 250 درهم. فها نتوما يعني هوته، يعني بالنسبه حنا في هذا الموسم هذا ديال الاعراس ديال الله يكمل على كل وحده. فها نتوما هذه هوته غزاله، الله يسهل على كل وحده والله يتاويهم اللي تزوجات ولا اللي تخطبات، الله يتاويهم الخير. ها انتم تبارك الله دوري الله يعطيك الستر باش تبان هكا حتى من اللور كيفاش كتجي تبارك الله. شوفوا معايا والجلسه ثاني جالسه وكاينه بغات هكا واقفه كتمشى ولا شي حاجه. فتبارك الله ما شاء الله غزاله بزاف. ولي صوندال راه انتم كاين هادو. سمحي لي يا حسنه اختي باش نوريهم تقريبا كاع. ها انتم تبارك الله شوفوا معايا، يعني كاع الموديلات والعلو اللي كتبغي العلو بزاف، كتبغي العلو محدور شويه، وكاينين مازال كاينين مازال. ها انتم تبارك الله شوفوا معايا، شوفوا يعني راه كاينين. شوفوا نقرب لكم باش تشوفوا الموديلات، وراهم تبارك الله ماشي دوك الصنادل مريحين وماشي دوك الصنادل يعني اللي واكلين العصا ولا شي حاجه. انتم كتلبسي صنداله كانها ديالك. ونشارك معكم الشمارات تبارك الله. نشارك معكم ما حدنا دابا هكا كان خرجنا على برا نوريكم تبارك الله الموديلات كي دايرين. داكشي زوين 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 بزاف، خطير بزاف. ها انتم شوفوا معايا الشمارات، يعني ها انتم بحال هذه اللي لبست الاخت اسيل دابا ممكن يمشي معاها حتى هذا من اللور. اييه لبسي لي الله يعطيك الستر. شوفي هذا الماركه اللي من شوفوا ثمن معايا هذا الماركه الكريب في الكريب. وشوفوا تبارك الله اللوين خطير بزاف. بالنسبه العريسات هذا باين كيمشي مع العريسات. هذا راه اما المحجبات راه كاين لي شال ديالهم والفولارات ديالهم. ها نتوما كاين ثاني حتى هذه هي ديال الحنه. هذه تكشيطه ماشي قفيطين كيف ما كتشوفوا معايا، حتى هي كريب وساتان ولا كريب وكريب. هذا الكريب والساتان. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله هادشي كيحمق. هذه فعلا كتبغي الجلسه باش كتبالي انها كلوش. ها نتوما شوفوا تبارك الله الخدمه كي دايره تبارك الله ما شاء الله هادشي كيحمق. شوفوا معايا ثاني هذه، ومن طبيعه الحال الاثمنه جد مناسبه. ها انتم شوفوا معايا الشمار كيفاش كيجي من اللور. ها انتم تبارك الله صافي دوري معايا هكا يا اختي. شوفوا تبارك الله شوفوا كيفاش كتبان تبارك الله ما شاء الله. ها انتم ما شاء الله عندنا الماركه اسيل ما شاء الله تبارك الله اللي لبساتها كتجي معها. اللي هذا ما كيدل غير على ان اللبسات راه اللي لبسات شي حاجه على حساب كاع لي طاي تبارك الله. تلبسوا شي حاجه تبارك الله تجي معكم تلبس رقيقه تبارك الله. ندوزو دابا اللبسه الرابعه ان شاء الله، وندوزو للموديل الاخر. كيف كتشوفوا معايا هذا قفيطين جوهره المعروفه على انها يعني غنيه عن التعريف، ما عمرها ما كتضي موضه، كتبقى شي حاجه اللي طوب في اللبسه. شوفوا معايا واحد الحاجه على كاينين هنا تبارك الله موديلات اللي يلاه مخيطين، كاين اللي يلاه غادي تجي غتكون اول وحده غادي تلبس الموديل. فهانتوما كيف كتشوفوا معايا دا قفيطين ديال الجوهره. دائما خدمه ديال المعلم كيمشي معايا المجدول كيف كتشوفوا معايا. الحاج تبارك الله الخدمه متقونه، الخدمه ديال المعلم. شوفوا معايا تبارك الله هادشي غزال بزاف. دوري عافاك الله يعطيك الستر باش تشوفوا هكا كيفاش كتبان كيفاش كيبان تبارك الله القفيطين ياك. ها انتوما شي حاجه اللي غزاله، شي حاجه اللي زوينه. شوفوا معايا قفيطين، يعني حتى القفيطنات كاينين الناس اللي ما كيبغيوش هكا. انتوما شوفوا الخدمه تبارك الله الفتحه في الجناب. شوفوا الخدمه. الناس اللي ما كتبغيش هكا تكاشط يعني شي حاجه كتجرجر، كتبغي شي حاجه خفيفه هكا اولا شي حاجه للدار دايره غير في الدار هكا. فانتوما تبارك الله كيف كتشوفوا معايا قفيطين غزال. شوفوا التاج الثاني اللي مشى معاه. هانتوما شوفوا التاج اللي مشى مع هاد القفيطين. هذا تا هو الا بغات تلبسوا شي عروسه هكا، يعني
عروسه ولا بغات غير شي حضور خفيف كيف ما كتشوفوا معايا. راه هذاك الشيء فعلا راه ما تيبانش لابساه، راه ما تيبانش انه راه مكري. اللي لبساتو ما كيبانش على انها راه كراتو بحيله ديالها. فهانتوما الافتتاحات شي وحدينات اللي ما كيبغيوش الافتتاحات كاينين عندنا موديلات اخرين ما فيهمش الفتحه. اييه هانتوما هادشي راه باقي جديده للبنات والعيالات والاخوات اللي بغات تكري. هانتوما تبارك الله اللوينات اللي فيه غزالين كيف كتشوفوا معايا. وكاينه حتى تاهي تكشيطه يلاه مخيطه باقا جديده. شوفوا لمن مكتبه ان شاء الله تكون هي اول وحده غاديه تلبسها. هانتوما كيف كتشوفوا معايا. هو القفيطين هذا النيود. اييه وكاين ثاني هاد القفيطين هذا حتى هويا. هذا ترابي ولا باش ترابي. شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي غزال والخدمه متقونه. عافاك بشحال كيبقاو هادو الثمن ديالهم زعما يعني اللي اول خرجه بحكم انك جيتي وبغينا نرحبوا العائله ديال الناس. الله يطول لي عمرك ليلى يخطيك. ديالها تقولها 140 درهم. 140 درهم الكرا 140 درهم. شي حاجه اللي غزاله كتلبسيه بحال ديالك بحال مخيط عليك كتحضري به بوجهك احمر. شي حاجه اللي تبارك الله زوينه بزاف. وندوزو للموديل الخامس ان شاء الله. وندوزو لهذا الموديل هذا حتى هو تبارك الله ما شاء الله. شوفوا معايا شوفوا تا هو دائما الخدمه ديال المعلم. شوفوا هاد المضمه اللي كتمشي يعني كيف ما كنقول لكم دائما راه ديروا المضمه اللي نتوما عجباتكم واللي بطبيعه الحال غتمشي مع التكشيطه. شوفوا الخدمه تبارك الله كي دايره. شوفوا الكتاف شوفوا الكمام. ها انتوما تبارك الله. دوري يا اسيل اختي. شوفوا تبارك الله. شوفوا الرشمه كذلك اللي كتجي فيها هكا من اللور دائما الكريب في الكريب الخدمه. فانتم كيف ما كتشوفوا معايا كانها مخيطه عليها. فتبارك الله فيها الالوان حسنا فيها كاع اللوينات تقريبا بارد فيها فيها اللوينات فيها كاع اللوينات تبارك الله كيف ما كتشوفوا معايا. وخزاله تبارك الله. وعاد الاخت اسيل زاد تعطاتها جماليه حتى هي تبارك الله. دوري الله يعطيك السر باش هكا تبان تكشيطه. شوفوا تبارك الله. شوفوا هذه اختي حسنه بشحال كتبقى؟ هذه 140 درهم. 140 درهم. فها نتوما الاثمنه جد مناسبه. وانا متيقنه على ان هذه الاثمنه ما غاديش تلقاوها في شي بلاصه اخرى. الاشاره نسيت ما قلتش على ان المحل كيتواجد بحي الفلاح قيصريه بن عمور قريب القيصريه الحياني. غادي نخرج ان شاء الله وغنخلي لكم النعت كامل ان شاء الله في اخر الفيديو هكا اللي بغى يجي للمحل وهذا واللي بغى شي حاجه اولا هذا راه غنخلي لكم النيميرو التليفون ديالو في الفيديو طيله الفيديو ان شاء الله. شوفوا معايا شوفوا كيفاش كتجي. شوفوا كيفاش كتجي هكا. ها انتم شوفوا كيفاش كتجي كامله. دوري الله يعطيك السر اسيل اختي. دوري بغيت نشد التاج. ها انتم شوفوا معايا التاج تبارك الله. شوفوا تبارك الله هادشي غزال صراحه الله. هادشي كيحمق بزاف. هانتوما ودابا غندوز معكم الموديل ديال الحوته حتى هو تشوفوه كيفاش كيجي. والموديل ديال الحوته حصريا الثمن ديال الكرا ديالو ثمن حصري جدا. 100 درهم 90 درهم الكرا ديالو. يلا هانتوما سمعتوا. وندوزو ان شاء الله نشارك معكم موديل من الموديلات ديال الحوته. ودابا ندوزو للموديل ديال الحوته كيف كتشوفوا معايا. موديل غزال. هانتوما شوفوا كي داير تبارك الله ما شاء الله. كاينين بلاتي غنكمل معاهم انا اختي هذا الموديل. دوري الله يعطيك السر اسيل. شوفوا تبارك الله. شوفوا ها انتوما شوفوا كيفاش كتجي الخدمه ديالها هكا من التحت. دوري هكا شويه اسيل اختي. ها انتوما شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي واعره بزاف. هذا الثمن ديالها حسنا اختي بشحال كتبقى؟ 100 درهم. ها انتم 90 درهم. فسارعوا. هذه هي الهوته. الموديلات اللي كاينين كيف ما كتشوفوا معايا كاينين موديلات مختلفين. شوفوا نوريكم هذا الموديل هذا يعني كاع اللوينات. السمراء تلبس والبيضه تلبس والزعره تلبس والحمريه تلبس كل شيء يلبس. انتم تبارك الله شوفوا معايا هادشي غزال زوين بزاف. كاين هاد المبره هادو اللي كيجيو هكا انتم. وكاينه هاد المبره هادي اللي كتجي مبره مرايه كيف ما كتشوفوا معايا. هادو تكيشطات اللي كيكونوا بالمبره. ما غاديش يكون الماركه ديالنا. من طبيعه الحال تلبس هادشي كامل. من طبيعه الحال حنا تكيشطات. هادو شحال كيبقى الثمن ديالهم؟ مرايه هادو الثمن ديالهم 120 درهم. 120 درهم. ها انتم سمعتوا الالوان كامل
كاملين، فما يمكنش نشارك معكم كل شيء باش هكا الفيديو ما يجيش طويل بزاف. انا كنحاول نشارك معكم غير حاجه. ها نتوما هادشي تبارك الله غزال، وحاجه تنسيكم في حاجه. شوفوا الالوان، ها نتوما الالوان ديال هاد بالنسبه للبنات صغارات ياك اولا الضعيفات. ها نتوما عاد واحد الحاجه اخرى ان كاينين حتى البنيات الصغار، يعني من عامين حسنا اختي، من عامين. ها نتوما غنشارك معكم من عامين اللي بغات هكا تكري لراسها وبنياتها. فها نتوما شوفوا معايا، ها نتوما فيطمات للبنيتات الصغار. شوفوا تبارك الله، شوفوا معايا. ها انتم شوفوا معايا. وبشحال كيبقى الكرا ديال الصغار؟ هادو كاين 30 40 درهم. 30 40 درهم. فانتم هذه هي الهوته اللي عودتكم عليها دائما. كاين هادو ديال المسلم، هادو حسن اختي، هادو بشحال كيبقى الكرا ديالهم؟ هادوك 120 درهم الكرا ديال هادو اللي كيجيو مسلم. ها انتم هادو 100 درهم بالنسبه للبنات الصغار. ها انتم 100 درهم. شوفوا تبارك الله، وراه فيهم راني راه الكبارات والصغارات. هادو ديال المسلم راه كل وحده والذوق ديالها، وكل وحده واشنو كتبغي تلبس. كاينه لك هادو ها انتم الموديلات ديال البنات. ها انتم تبارك الله. ها انتم. وعاد ثاني واحد الحاجه اخرى بالنسبه لهذا الرجال، الكوستيمه تبانوا ليا ما نساوهمش حتى هما. العريس اللي كنعرفوا على ان الراجل ملي كيلبس راه غير لبسه وحده صافي وكيحطوا، فلا داعي على انه يشري، كيبغي غير يكري. ها نتوما وكاينين تقريبا كاع اللوان اللي كيبغيو الرجال، الكرونه، البلو مارين، النوار. ها نتوما كاع اللوينات بالنسبه للدراري بلا تجبد. اييه واخا. ها نتوما تبارك الله المحل غزال. شوفوا معايا هاد الكشطه هادي، شوفوا هاد اللوين، هادشي اللي كتشوفوا معايا باقي جديد. ها نتوما باقي جديد، هادو راه باقيين يلاه تجابوا، باقيين كاع ما تلبسوا. ها نتوما شوفوا ثاني هاد الموديل تبارك الله. شوفوا شي عريس هكا، كاينه حتى البلوروه ديالها. هانتوما واللي بغى هكا معروض يجي يكري. شحال كيبقاو همايا؟ هما كلشي ليه كاين موديل ديالهم كاين 250 وكاين موديل 200 درهم. 200 درهم. كاين موديل 170 درهم. 170 درهم، يعني كيمشي الكومبلي كامل بالصباط بكل شيء اللي هانتوما كيف ما سمعتوا. هانتوما تبارك الله المحل شامل، المحل غني، يعني فيه كل شيء تبارك الله. كاين محل اخر خاصه بهاد لي كومبلي ياك، خاص غير بلي كومبليات، يعني جيو المحل وهكا راه داكشي اللي بغيتو ان شاء الله غتمشيو من هنا مقدين باذن الله. نتمنى يا ربي على ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه نتمنى على انكم تشتركوا بالقناه، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، تخليوا لي لايك، تبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده. الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم. ولكن قبل غادي نخلي لكم النعت ديال المحل هكا اللي بغى يجي للمحل. الى فيديو قادم ان شاء الله. هنا ثاني كيبانوا لي هنا هادو قفيطنات، هادو غير القفيطنات هادو. هانتوما مبرا مرايا. هانتوما اللي بغى شي حاجه خفيفه بحال هكا. هانتوما فكيف ما قلت لكم باش الفيديو ما يجيش طويل بزاف، فجيو المحل اكيد غادي تلقاو داكشي اللي بغيتو. هانتوما المحل شوفوا تبارك الله لي كومبلي ديال الرجال. هانتوما لي صوندال اللي بغى يكري لي صوندال، كذلك الشيلان. هانتوما موديلات اللي هنا تبارك الله. شوفوا معايا، شوفوا هاد الموديلات كذلك تبارك الله ما شاء الله. المحل هو هذا. هانتوما شوفوا فهانتوما اللي بغى يجي المحل كيف ما كتشوفوا معايا كاين هذا البانو هذا. بالنسبه للمحل معروف كاين كيتواجد بقصريه بن عمور تكاشط للكراء عند عمر وحسنه. هذا الشيء غتلقاوه مكتوب في البانو كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه الى بغيتو تجيو من الراس ديال الزنقه كيف ما غادي تشوفوا معايا، هاد الزنقه كتخرج نيشان لشارع العقيد العلام. القنت ديالها تما فين كتواجد قصريه الحياني. الا تميتو داخلين مع قصريه الحياني من الفوق، يعني شارع دريس الحارتي بقى من التحت. الباب ديال القصريه كاين لتحت في شارع دريس الحارتي، وكاين الباب الثاني من الفوق فين كاينين مالين الديسير ومالين الفراشات. دخلوا مع هذيك الزنقه نيشان هزوا عينيكم غيبان لكم هذا هو البانو كيف ما كتشوفوا معايا. المحل كيتواجد تحت من البانو نيشان كيف ما كتشوفوا معايا. هذا هو المحل، ونتمنى على ان النات يكون واضح.